الهواء مباشرة بعد ثوان. الآن دابا حنا على الهواء مباشرة. أوكي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة سدرة المنتهى، حصاد السيمانة، الخبيرات. واخا هو نورمالمون شحال هادي وانا تنسميه حصاد كورونا مادام لاصقه فينا كورونا وقيلا غتبقى ديما موضوع، فهمتي. اي اليوم كان او اليوم كانوا تيهضروا على ان اللقاح ديال موديرنا حتى هو غادي يتقبل، مساله وقت فقط وغادي يطلقوا اللعب. انا شحال هادي وانا تنتسنى هذه القضيه ديال يكونوا بزاف د اللقاحات دقه واحده، سيرتو هاد الاخرين اللي خرجوا ديال فايزر وموديرنا، وتبدا ديك الاخبار ديال شكون اللي حسن، شكون اللي عنده اعراض جانبيه كثار. بيان سير في اللوجيستيك موديرنا احسن لان ما خصوش يتبرد بزاف تيتبرد غير شويه. فكندا مثلا قال لك غادي يصيفطوه لديك الاماكن ديك القرويه ديال دوك اللي ما عندهمش الضوء دوك البعاد اللي يصيفطوا موديرنا، لان موديرنا هو اللي ما تيحتاجش الثلاجه بزاف. تاش يا المائيه. فايزر غيخليوه لاصحاب المدن وموديرنا المهم الدفعه الاولى، لان من بعد غادي يديروا لنا خلطونا حنا كاملين. خلطونا. فدابا ولاو ما عرفتش واش سمعتي ديك الاخبار ديال الناس اللي يعني الاخبار ولات كثيره ديال واحد واحد ما بقاش ينتصاب، واحد تشلل، ما عرفتش انا. اغلب ديال الاخبار باينه ماشي صحيحه، ولكن كثرات هاد الايامات. وي هو داك الفلوشوط راه كيقول لك يعني الا كانت عندك الالرجي ديال البيض راه ما ديروش، ما يصلحلكش، فهمتي. وابارامون حتى هذا ديال فايزر اللي سمعت في الراديو قال لك يعني كاين بعض الاعراض الجانبيه للناس اللي عندهم ديزاليرجي وسميتو سي نورمال، لان وكاين حتى داك ليفي ديال داك اللعبه ديال غادي انت تاخذ الفاكسان ولكن واقيلا غيدير لي شي حاجه، فهمتي. داك ليفي بلاسيبو. بسيشيك اللي كيقدر الخلعه. يافيكتي بلا ما يدير لك والو انت كتحس بالسخانه ورجليا كيفشلوا، فهمتي. وي اي داك حاجه اللعبه ضراتك، غير اي حاجه ضراتك تقول التلقيح اللي دارها، اللقاح اللي دارها. سي سا مي نورمالمون هو راه التلقيح دونك راه الناس راه خدموا عليه، يعني كنعاودوها ديما راه سي دي سيونتيفيك اللي خدامين عليه، داروا التيست، داروا الكلينيكال ترايل، داروا داك المسائل غاديين في واحد سميتو. سي سور كو بعض الناس غادي يكون عندهم دي زاليرجي وكذا، ولكن بعض الناس راه غادي يكون بينيفيت ليهم، لان غادي يحميك من الفيروس. ولو كور ديالك راه الا كانت شي حاجه ماشي هي هذيك راه غياتاكيها بطبيعه الحال، تقدر تطلع لك السخانه، تقدر تسميتو وكذا وهذه، مي داك البينيفيت ديالو راه غادي يكون عندك في لو كور ديالك، غادي يكون عندك دي زونتي كور اللي غيقينوك من الفيروس. واحد اليوم الرئيس ديال الحكومه، انا غير سمعت مش تفرجتش، ولكن قال لك بان هضر على اللقاح ديال الشينوا، وقال لك بانه الله يعمرها دار، وانه احسن من اللقاحات الاخرى لانه استعملوا فيه ديك الطريقه القديمه ديال اللقاح، تشد واحد الفيروس اللي باغي تحاربو تضعفوا شويه وتتلقحوا في بنادم باش الجهاز المناعه ديالو يقدر يقضي عليه بكل سهوله وتيطور داك المهم هادشي اللي سمعت انا، ما تفرجتش في وهي يلاه الشين اخويا نوستيك راه من قديم الزمان، وما عندهم يعني عندهم درايه بداك الشيء. الطب الصيني واخا هو ميديسين التيرناتيف وسميتو، سي سور كو ماشي ما كنهضروش حنا على سينوفارم وسميتو، مي سي دي جون اللي عندهم واحد سافوار فير. راه بدا كنهضر على المغرب، لان المغرب هو اللي غادي يعطيو له داك اللقاح الصيني. راه كانت واحد لا كوبيراسيون مع جو بونس دال هاوسي يونيفرسيتي ولا شي حاجه هنا في كندا، ولكن فرتكوا الجره لان بداك المشكل السياسي اللي واقع وي مع داك السيد ديال ختنا ديال واوي ودوك اللي مايكل اللي لهيه اللي محبوسين لهيه، واللي يعني كاين دي طونسيون مع ترامب وهذه، مي دونك صافي فضاو مع سميتو، دابا خدامين مع المغرب. سي سور كو عاوتاني راه ماشي اللعبه ديال مايدين تشاينا، راه صافي راه الفاكسان سميتو، راه الناس راه لقحوا لي شينوا لقحوا مليون، تنظن الشينوا مليون واحد تلقح ديجا. غير هو الشينوا المشكله انا ديال الشينوا راك عارف هو ان ماشي بحال شي دوله غربيه تيجيوك المعلومات يعني تقدر تاكد منها، بحال دابا الى لقحوا مليون فرنسي وشي 1000 مثلا ماتوا، راه غادي تعرف بان 1000 فرنسي ماتوا بسبب اللقاح، وغتكون واحد الديبا
واحد النقاش والتلفازه والاخبار والحيحه وهذه. اما في الشينوا يقدروا يكونوا لقحوا مليون ماتوا 500 الف وتا واحد ما عرف. يعني ماشي سي شي سا حاجه اللي ما كاينش الشفافيه. وحتى داك الريبورتين ديالهم، داك الاعداد وداك سميتو، راه الا لاحظتي راه وقفوا في داك 80,000. فهمتي ديك اللعبه ديال، لان كاين داك لاشين ديال كورونا فيروس ورايفر كيعطيوك داك لي نيميرو سميتو، كتلقى الشينوا لتحت وهي اللي بدا منها. آه. وي داكشي آه. المهم. دولة شيوعية. يا داكشي لا. هذا ماشي بيان سير ديما موضوع خصو يكون دائما، لكن ماشي هو موضوعنا هاد السيمانه بغينا نهضروا على الحدث اللي دابا بيان سير مرون الدنيا، واللي هو الاهم، وهو ديال التطبيع ديال المغرب مع اسرائيل، او تطبيع العلاقات مع اسرائيل. واخا شي وحدين تيقول لك مازال راه ماشي تطبيع، لا راه تطبيع، راه ماشي غير تعاون زعما هكا بالعلالي ولا هذا، راه تطبيع، تيتسمى تطبيع، يعني سميه كما بغيتي، راه تيتسمى تطبيع. وديجا المغرب عنده علاقات قديمه مع اسرائيل، يعني في التعاون، ماشي كانوا مفارقين وناضوا قال لك اجي نبداو نتعاونوا. راه التعاون السري راه قديم، وراه كاين واحد الخبر غندوزو ليه من بعد، ماشي خبر ولكن يعني ليستوار ديال التعاون المغربي فيما يخص مع اسرائيل في السلاح، في التجسس، الموساد وداك الشيء كامل. لكن دابا بدات هذا الشيء ديال التطبيع بدات يبان، بحال تقول يعني الخبر دابا داز، بداو داك الخطوات الاولى ديال تتسمع راه غادي انفيستي، وراه غادي يجي وفد امريكي يعني لاسرائيل والمغرب، راه يعني بحال اللي العجله ديال داك الثمار ديال التطبيع بدات تبان. ولكن قبل ما نهضروا على هذا الشيء، انا كنت باغي يعني نسولك عموما على التطبيع، لان دابا حنا انت محسوب على اليسار ياك ستالين. انا على اليسار، ولكن اليسار بوينتو، ماشي اليسار وي الكلاسيكي فوالا، اللي لان اليسار مازال غامل في اليسار ايوا. مزيان هذا الغامل، هذه اليسار الغامل ضد صار التطبيع، غامل ومازال بحال داير مازال داير يعني داك الكاشكول ديال القدس وين الملايين، ومازال خارج والخونه وداك الشيء. فما كرهتش نهضروا شويه على التطبيع. انا كتبت واحد المقال في جود ديال يعني التطبيع بين الرفض والقبول، وحاولت نجبد كاع دوك لي زارغيومون، دوك الحجاج ديال الناس اللي ضد التطبيع، يعني شنو هي. وصراحه ما لقيتش شي حاجه اللي واقفه على الصح. فإلا بغيتي ندردشوا جميل. شويه في هذا الشيء هذا قبل ما ندخلوا الخبر ديال الفلوس وداك الشيء اللي غيخرج من التطبيع. وبعد راه الصوت ديالك شويه بخير. بنتي لي شويه مريض يمكن كولد. وي بحال ما عرفتش مبحبح شويه، وي ما عرفتش ما نو انا صافا درت اللقاح ديال الشينوا. اللقاح الخطر ديال ديال الخطر ديالو الخوت اللقاح ديال الشينوا. الصوت كيولي مبعبع مبعبع. تكوفد وي اصاحبي، خويا تكوفد وقيله شويه. اوكي. سيدي الله يشافي. قلت لك اخويا، بعدا هنيئا الشعب المغربي، هنيئا الشعب المغربي اللي في اسرائيل، والشعب المغربي اللي في المغرب، الشعب المغربي اللي سميتو على هذا الخبر. صراحة خبر جميل جدا، انا فرحت بزاف. وسيرتو هذا الريمونتادا اللي دارتها القيادة في المغرب، صراحة اللي واحد الحاجة اللي انكرويابل. خصنا نعرفوا اخويا نصي، كنت بطبيعة الحال انسان بروفيسيونيل وعملي، شحال ديال الساعات ديال العمل وشحال ديال الكونتاكت وجي تلاقى هذا وهضر مع، يعني هذا الانسان، هذا السيد هذا اللي نعطيو له الكريديت من هاد المسائل هادو، باش يخلي ترامب انه يسيني واحد ديكري ولا واحد الاكزيكيوتيف اوردر انه فوالا الصحراء مغربيه وصافي ما على بالناش وسميتو انحياز واضح القضيه يعني الصحراء المغربيه. فعمل جبار، عمل جبار اللي داروا. هنيئا، تو تامز اب، يعني جوج ديال اليدين اب. لان خدمه نقيه وخدمه فريمون كاين الثمار ديالها. بالنسبه لليسار، انا متبري من اليسار. بالنسبه لي انا وليتي متبري يميني. ذاك اليسار. اليسار ديال الناس هذوك ديال الكون وطني والانسانيه ديني. انا ما عنديش دين، فهمتي. الانسانيه هي واحد الخاصيه، يعني واحد الكاركتير، يعني كتكون انت انساني، انساني ولا لا انساني، ماشي دين. الكون ليس بوطن، الكون
سير دابا غير قطع البحر، سير لاسبانيا اللي ما كانش عندك باسبور وما كانش عندك فيزا راه ما غيدخلوكش. سير دابا لافريك دو سود، سير لاي دوله، ما كاينش شي حاجه الكون وطني. الوطن ديالك هو بلادك، هو اللي انت حامل الجنسيه ديالها. فهذاك اليسار اللي ما كيتسمى بين قوسين اليسار المخصي ما على بالناش. اليسار انا اللي كان امن به هي العداله الاجتماعيه، يكون واحد المساواة، ولكن كمان تكون الحرية، حرية اقتصادية، حرية سميتو هذه. بحال تقول اليسار ديال السويد، اليسار ديال سميتو، فهمتي؟ عطي لواحد لا ليبرتي يا صاحبي انه يتاكسبريما، عطي لا ليبرتي انه يعيش بواحد يعني يعيش بواحد الكرامه، يكون عنده واحد سميتو. هذا هو اليسار انا اللي كنشوف، فهمتي؟ ماشي اليمين اللي كيقول لك لا ما على بالناش بنادم يقرا ولا ما يقراش. لا، خص الدوله خصها تقري، خصها تقري الشعب، خص يكون عندنا واحد السيستيم سوسيال زوين، عندنا دي زوبيتو زوينين. هذا هو اليسار انا اللي كنشوف. اما اليسار الكلاسيكي ديال النهج الديمقراطي وداك الناس ديال سميتو، هذوك ناس ديكونيكتي، انسان ما عندوش ولاء، وي ما انا عندوش ولاء يعني للوطن ديالو، لو بيان اتر ديال الوطن ديالو. انا كيمشي كيشوف يا بيان اتر ديال وي جو هيد سوري. لا لا، معاك في هذه النقطة. أنا تنشوف يعني هو حنا عندنا يعني ما بغيتش نسميهم جوج مشاكل، ولكن جوج ديال المجموعات اللي واضح أنهم بحال اللي دازتهم عجلة التاريخ. هما الحياة واليسار. هذا اليسار بالمفهوم ديالو ونسميوه اليسار الغامل، ياك مزيانة. يعني هادو يسار الغاب تيبانوا ليا فعلا. بحال اللي بقاو حاصلين في واحد الفتره زمنيه. يعني الحياه بقاو حاصلين في هذه 1400 عام، واليسار الغامل بقى حاصل في داكشي ديال يعني الستينات السبعينات. غير حق انا نقول داكشي لك على اليسار الغامل القديم. لان عندي يا اون اكسبيريونس معاهم فاش كنت في لافاك، فاش قريت في المغرب وسميتو هذه. اليسار الغامل المشكل ديالو هو دونك كاين دي كلون. كاين دي كلون اللي سميتو هما راه ماشي اغلبيه، راه غير اقليه، غير دي جون مساكن اللي كيدوي هكذا بداك لي موين اللي عندهم. اغلبيه الطبقه الكادحه سميتو. ولكن ذاك الطبقه الكادحه بقات بحال اللي قلتي، بقات تستاغني في ذاك سميتو، ذاك اللعبه ديال نصره للشعب الفلسطيني ونصره للبوليزاريو. حتى البوليزاريو دابا البراهمه، دابا انا كنهضر على البراهمه اللي هو الامين العام ديال النهج الديمقراطي. دابا شنو كيتخيلوا دابا ذوك الناس؟ بالله هذوك الناس غنعطيوهم الصحراء ديالهم، الريف تا هما خصهم سميتو. المغرب غادي يولي بحال واحد البسودو دوله، بسودو دوله بين الريف من الفوق والصحراء، دونك البوليزاريو من التحت والجزائر من لهنا. وغادي نعيشوا مع الرفاق الجزائريين والرفاق الصحراويين والرفاق الريافه في بكل سميتو بما تمليه لنا الكومونيزم وكذا، وداك التخربيق وداك ليوتوبيا كامله. علاش؟ لان بحال دابا مثلا اوكي، فاش المغرب غادي يضعف صافي الملكيه غطيح. الملكيه غطيح لان غادي يزيدوا لي طاكس على الناس، غتولي دوله صغيره، وهذه صافي البراهمه غادي يولي هو لينين. هذا دابا هو الفكر ديالهم. وي دابا هاد الناس هذوك وي ديال البرنامج المرحلي هذا غير مثلا غير هذه المرحله هذه، وغادي ندوزوا للمرحله الاخرى، غنطيحوا هذه الملكيه وهذا الشيء هذا، وغادي نعيشوا حنا كاملين بخير في هناء وهذه، والعمال غيفيقوا في الصباح وغيمشيو سميتو. سي دو لوتوبي، سي دو وي لوتوبي وسي كريزينس. ولكن انت تتهضر على ما اليسار، كاينش. تتهضر على هادو، وتتفكرني في نفس التعامل ديال الحياه، سيرتو العدل والاحسان مع هذه القضيه هذه، ديال اننا غير في واحد المرحله انتقاليه وغادي يجي ذاك الوقت اللي غنطيحوا الملكيه وغادي ترجع خلافه على منهاج النبوه. كل واحد عايش في واحد الخيال العلمي ديالو. دابا خويا نوصيك، هادوك الحياه والمسلمين، انت عارف شنو هما المشكل ديالهم؟ هما ما عمرهم غيديروا السلام مع اسرائيل. علاش؟ لان عندهم ذاك الحديث في البخاري: وما ينطق الشجر والحجر ها هو يهودي اقتله. كاينه ذاك المعركه الاخيره ولا ما عرفتش اللي غادي يقتلوا فيها اليهود، غينزل فيها المسيح غيولي مسلم حتى هو، غيبدا يصلي بالناس. فهمتي؟ يقتل ذاك الخنزير ويهر الصليب. هذاك سميتو الصليب وداك التخرميز كامل. يعني هما عندهم ذاك المعركه ديال شجر الزيتون، وقال لك راه الشجره غتهضر والحجره غتهضر وحنا غنمشيو نقتلوا اليهود. ما عرفتش كيفاش غادي يقتلوا هاد اليهود، مي اني هاو. هذا هو الفكر ديال الخوانجيه، الاخوان المسلمين، اللي هما منبثقين منهم البي جي دي اللي هو على راس الحكومه دابا، والعدل والاحسان بطبيعه الحال اللي هما منبوذين اصلا. وسميتو داير راه وقفوا لهم واحد الوقفه كانوا باغيين يديروها. وبنادم كيقول لك وها هو ها هو النظام الصهيوني وقف لنا وقفه وسميتو كذا وهذه.
راه دابا الكوفيد السي اش من وقفه باغي توقف نتايا؟ اش باغي دير انت كاع؟ وموروفر اخويا نوصيك، انا بالنسبه لي الدوله خليهم يوقفوا، خليهم انا يتحاكموا انا بيناتهم انا انا ويلصقوا باغي، بيناتهم الكوفيد. انا ما كرهت شكون ما وقعش كاع حتى شي تضييق على شي واحد يخرج يعبر على رايه ويقول اللي بغى، انا ما عنديش مشكل. يعني ما حد ما تيتعيش لعبه الكراهيه ولا القتل، خرج عبر قول مزيان. انا ضد التطبيع، انا هذه نورمالمون في دوله ديمقراطيه ما خاصش يكون اضطهاد واخا لشي واحد ضد سي التطبيع. الوقت، هو الوقت دابا راه الكوفيد راه دابا اللي ديكونسيي انك تمشي توقف، ولكن توقف تعلي لافته لافته وتبدا تهضر ودا تسميت فاين، شكون غيحيد لك؟ ما غيحيد لك حتى شي واحد شي حاجه. اوكي، ولكن خصك دير واحد القضيه، انت باغي توقف دير وقفه، اعطيني اخي ديالي فوقاش غتوقف من الساعه فلان فلانيه الساعه فلان فلانيه، اوكي غادي ديروا داك الشيء سلمي مزيان، غادي تنضدوا امام السفاره فلسطين ولا ويريفر ولا ارونكير، صافي ساليتو يلا تهلاو، صافي شنو درتو؟ غوتو ساليتو باي، شنو بغيتي دير كاع؟ بغيتي تمشي لفلسطين هاك جباد وحجره سير لفلسطين، صافي ما بغيتيش تبقى انت ماشي الوطن، ما عزيزش عليك الوطن، فهمتي؟ هادوك الناس هادوك الخوانجيه راه اوت ديتد هادوك ولكن المشكل هو انهم كيأثروا على الرأي العام، لان الشعب عندنا غارق مازال في الكلاخ ومازال في سميتو ما كيفكرش، ما كيفكرش بعيد في هاد المسائل هادو. ثانيا اخويا نوصيك راه كنهضروا على مواطنين مغاربه، راه التطبيع هذا ولا العلاقات راه كان خصو يدار شحال هذه، وراه لان ما راه كتهضر تعطل على اكثر من تعطل مليون مغربي عايش في اسرائيل. تعطل خصو دي تعطل هذا سيرفيس كونسولير، خصو مثلا شي حاجه ليغاليزا، خلاو الاراضي ديالهم ديورهم في الملاح. ناس صاحبي هذوك مواطنين مغاربه صاحبي، راه ما كنهضروش على حنا سميتو، هذوك راه اقرب الينا من فلسطين. الا جيتي تشوف راه سي دي ماروكان، دي ماروكان اللي فرحانين ببلادهم وباغين بلادهم وكيبغيو المصلحه بلادهم. فما عرفتش انا علاش هاد لا ريتيسونس وهاد الحشومه لا بلاتي وانه فانه لا، خص المغرب يكون عنده موقف واضح. السلام، انا درت تطبيع مع اسرائيل، علاش؟ لان عندنا مغاربه اسرائيليين تما، مواطنين مغاربه بحالهم بحالنا، بحال انا عندي ولادي تزادوا هنا في كندا، كاينين ولاد ديال الاسرائيليين اللي تزادوا في اسرائيل وهذوك مغاربه وعندهم كاع الحقوق ديال اي مواطن مغربي، فهمتي؟ هذا الشيء هذا خصو يكون كونسيون صاحبي القياده وتخدم على هذه المسائل هذو، فهمتي؟ هذا الشيء اللي انا كيبان لي لان تنتسائل دائما السؤال في هادشي ديال راه شوف كلنا دوزنا، راه حتى واحد ما يزايد على شي واحد في المساله ديال فلسطين، كلنا راه يعني ايدنا القضيه الفلسطينيه يعني اضعف الايمان بالدعاء، وكلنا ما كرهناش نجاهدوا في فلسطين وحتى حنايا نسمعوا الشجره والحجره تهضر معنا، وكلنا دوزنا هادشي هذا. ولكن في الاخر عندي جوج ديال الاسئله. اولا، شنو اللي تيخلي القضيه الفلسطينيه سبيشال؟ يعني علاش تكون سبيسيال؟ علاش هذه القضيه بالذات سبيسيال؟ هذا هو السؤال اللي تنسول دائما، علاش خاص القضيه الفلسطينيه تكون سبيسيال؟ علاش؟ لان اي حاجه تتقولها على فلسطين غادي تلقى امثله اخرى اللي كرف من فلسطين. غادي تقول لي مثلا كاين احتلال، وي كاين احتلال كثر في بلايص اخرين. اجي تقول لي كاين قتل، وي كاين قتل كثر، راه غير التحالف السعودي راه قتل اليمنيين اكثر من اليهود اللي قتلوا الفلسطينيين. يعني شنو اللي تيخليها سبيسيال؟ ومن هنا تيولي داك ترجعوا ديما القضيه ديال العروبه والدين هي اللي تتخليها سبيسيال. ان العروبه يعني صح خاصنا حنا نكونوا عرب، واخا حنا مستعربين بعيد علينا فلسطين ب2000 ميل، ولكن اكثر من 2000 ميل اش تنقول، ولكن خاصنا نكونوا مستعربين صح بزز منا. والقضيه ديال الدين يعني انها اخوه الدين، وتهاد اخوه الدين فيها مشكل، لان واش اليمنيين ماشي مسلمين؟ اليمنيين راه مسلمين. علاش ما كاينش تضامن مع اليمنيين المسلمين؟ علاش ما كاينش تضامن مع الاكراد المسلمين؟ يعني هنا تيبان عاوتاني علاش. فتتبقى الدور عاوتاني تجي تقول اوكي اذا ما كاين لا عروبه لا اسلام، اذا السبب الرئيسي هو القدس، هو المسجد الاقصى. المسجد الاقصى راه ما كانش عاد الرسول، يعني اصلا ماشي شي حاجه اللي لا راه اولى القبلتين وهذه، وراه هذه هضره ديالك نتايا كمسلم. بالنسبه للاسرائيلي راه يجي يقول لك الهيكل ومملكه داوود وداك الشيء، علاش نتايا غادي ما تقبلش الهضره ديالو وتتقبل الهضره ديالك نتايا؟ يعني عاد هذوك الناس اللي كيقول لك
الكيان الصهيوني. وسير بدل انت في القران ذاك بنو اسرائيل دير بنو صهيون. علاش كتقرا بنو اسرائيل اصاحبي؟ اسرائيل راه مذكوره في القران، كاين شي فلسطين في القران؟ هذه بعدا دو ان. ثانيا القدس. القدس اوكي، دونك هي قبله اللي كانت قبله للمسلمين، ما بقاتش ولات عندك قبله في مكه. وهاد القدس هذه فيها المسجد الاقصى اللي جا فيها محمد وربط تما البراق وطلع للسماء عند السماء السابعه عند الله وكذا، وداك اللعيبات كامل، داك الخشلاع كامل. فهمتي؟ داك القدس راه جات من بعد، يعني تام الرسول راه ما عمره ما مشى فيزيكمون للقدس، راه لان الا كتامن بداك الاسراء والمعراج راه حاجه اخرى، مي المهم فيزيكمون معجزه السيد ما عمره معجزه ما خرج رجلو تما. فهمتي؟ يقدر المعجزه. يكون مشى هكذا دو نعم. باساج مع شي قافله ولا شي حاجه، مي ما عمرو السيد مشى تما كفاتح ولا شي حاجه، ولا قال لهم هذه. كان هو داير تما القبله تما باش ياليني مع اليهود، باش اليهود زعما راه حكاو الواد حتى حنا عندنا القدس. فاش ما امنوش به، وهذه قلبها لمكه قال لهم سيروا، ما عندي ما ندير به. وصافي راه هذيك ديالهم، هذيك البلاصه راه ديالهم نورمالمون. انت كتقول آه ب... الصلاه فيها 500 حسنه ولا ما عرفت وين. اودي بلاش، يعني حنا عرفتي حتى هادشي ديال التاريخ. حنا ما اسيدي ديك المنطقه فيها اليهود وفيها العرب، اوكي مزيان صافي، يعني كلنا باغيين حل ديال الدولتين. عطيها سيدي الدول. راه الفلسطينيين اصلا، يعني العرب اصلا واللي ما قبلوش من التقسيم ديال 47 ولا ديال 48. اسرائيل قبلاته وكانوا غادي ياخذوا اراضي اكثر، دابا ولاو طالبين السله بلا عنب. يعني شحال هذه كانوا ما قبلوش واحد الارض كبيره اللي عطاتها لهم الامم المتحده، ودابا تيطلبوا غير نرجعوا ل 67. يعني ولا داك الشيء يعني باغيين قل من داك الشيء اللي رفضوه في الاول، وغادا تتأزم القضيه. يعني واش بغيتي بنادم اصاحبي 200 عام 300 عام هو عايش مع القضيه الفلسطينيه؟ يعني الناس تتولد في القضيه الفلسطينيه وتتموت وتيجي ولادها وتيتولدوا وتيموتوا. واش الناس مع عمرها غادي تعيش بسلام وتعيش؟ راه حتى الفلسطيني باغي يعيش، راه ما باغيش صاحبي 100 عام وهو في القضيه الفلسطينيه وطلعوا هبط. حتى هو باغي يعيش صاحبي، باغي يكون عنده خديمه ويكون عنده دويره ديالو ويعيش حتى هو بحاله بحال الناس. وحتى الاسرائيليين راه باغي لا ميم شوز اخويا راه نصيف. كاع شكون اللي الناس باغا شكون اللي ما تعيش كرهش هنا صاحبي؟ راه وي لهنا الاستقرار صافي دير كو المنطقه مستقره، انك تقدر دير بزاف ديال لي بروجي، تقدر دير بزاف ديال الحاجات. انت عندك واحد غزه حكمها ارهابي تما موالي لايران. وتيسرقوا فهمتي؟ اللي هي الفلوس الشيعه. تيسرقوا انت الفلوس اصاحبي. كسني، يا انت حركه سني حماس سرقات، كتعارض عرفتي شحال ايران سرقات في الفلوس؟ الصح. ها قلت لك السلطه صوتك قطع. الفلسطينيه وحركه حماس، عرفتي شحال سرقوا ديال الفلوس ديال المساعدات؟ وي وي يعني وي. باقا راه حالوب شوف تيجبدوا لنا الفلوس. عرفتي ديك تيهضروا على عوده اللاجئين ديال من 48. عرفتي واحد العصافر الرويضه، عرفتي واحد العصافر الرويضه تيديروا ولا قال لك عوده هادشي اللي كيطلب اللاجئين. بها الديمقراطي 48 لا اللاجئين 48 راه 70 عام، راه 72 عام 72 عام اصاحبي. عوده لا اوكي، راه خصي ولادهم ولادهم اللي فلسطيني تولد في بنغلاديش خصو يرجع، وماشي يرجع ماشي يرجع للدوله الفلسطينيه اللي غادي تاسس مثلا ديال الفلسطينيين، خصو يرجع لديك البلاصه اللي خرج منها جدو. دابا فهم مزيان، فهم دابا واحد جراو عليه مثلا من يعني خرج لاجئ، خرج من حيفا ولا خرج من نابلس ولا هذه، خصو يرجع لنفس البلاصه واخا تكون ديال اسرائيل. ما عرفتش كيديروا لها، غادي يرجع تما وغادي يقولوا له اوكي اذا انا جدي كان عايش هنايا، اذا نتوما اليهود خصكم تخرجوا، وغادي هذا الشيء هذا يدخل في الدوله الفلسطينيه. ولا كيفاش باغيين ديروا يعني عصافر الرويضه. واحد المشكل بحال اللي تتعطي واحد تدير واحد تتقدم واحد الطلب اللي امبوسيبل يتحقق، فانت عارفو امبوسيبل يتحقق، يعني المشكل ما عمره غيتحل وانت باغي ان المشكل ما يتحلش. هو هذا المشكل هذا كيفاش هذه القضيه الفلسطينيه تونكرات في شعيبه الشعب. هو مع عبد الناصر، لان عبد الناصر كان واحد الايقونه. فهمتي؟ ذاك 56 ذاك العدوان الثلاثي اللي وقع له في 56 67 ذاك النكبه ولا وريفر اش كيسميوها النكسه. جو بونس النكسه هي ديال 48 النكبه. المهم هو الحياه ديالهم ديال ربهم كاملين سوري ديال العرب كامله نكسات ونكبات. فهمتي؟ لان 67 كانت واحد الهزيمه اللي
اللي خدا عبد الناصر، ولكن قبل في ذاك الستينات، وهذا هو اللي غيجرنا على ذاك الموضوع ديال العلاقات بين الموساد وي وبين سميتو، لان كان واحد التعاون كبير بين الحسن الثاني انذاك، لان كانوا يكيدون له. عندك عبد الناصر، وذاك الاخر ذاك شنو سميتو ديال سوريا، حافظ الاسد الاسد. وهذوك الاخرين ما كانوش حاملين القذافي. بون القذافي جا من بعد، مي ما كانوش حاملين، الملكيه تبقى تما مع الجزائر، مع بومدين، مع سميتو، ما كانوش سميتو كيقول لك فوالا هذه اسرائيل، هذا سي ان كور اللي خارج علينا، هذا غير جات بحال هكذا، ما عرفتش كيفاش شحطوها لنا. خصنا نحيدوها ونرازيو ذاك المنطقه وتولي منطقه عربيه، بانارابيزم. دونك هو غادي حارب مثلا واحد الاستعمار، سوا ديزون واحد الاستعمار واحد اخر اللي هو الاستعمار العربي وكذا. وهذيك الارض اصلا ديال من كانت؟ هذيك الارض كانت ديال الامبراطوريه العثمانيه، الرجل المريض. يا ما عمرها قبل. ما كانت فلسطين. وداك الشيء اللي قال ايدي كوهين ذاك المره فاش دويتي وي معاه، وي وي هي راه كانت عنده الحق. ديما عنده الحق. وي ديما كانت في التاريخ اصلا ما كاينش شي دوله كانت مستقله تما سميتها دوله فلسطين. اصلا سميه فلسطين راه سميه رومانيه، يعني الرومان سموها، وكانت قبل سميتها اليهوديه. يعني هي راه ماشي يعني الا رجعنا للتاريخ. يعني انا واخا تنقول بلا ما نرجعوا للتاريخ، لان من تبقى ترجع للتاريخ تيبقى داك التصادمات ديال واحد عنده التاريخ ديالو والاخر عنده التاريخ ديالو. العرب غيبغيو يدخلوا فيه التاريخ الاسلامي، الاخرين غادي يبداو هذه. انا نمشي اسيدي مع الفلسطيني المسيحي، انا ما نمشيوش حنا ما نمشيو حنا لا مع اسلام لا مع يهود، نمشيو حنا مع الفلسطيني المسيحي. الفلسطيني المسيحي ما تيامن لا ولا القبلتين لا ثالث الحرمين لا حتى شي حاجه اسلاميه. يا الفلسطيني المسيحي عارف بان هذيك البلاد كانوا فيها اليهود، عارف هذه القضيه هذه، يعني كانوا اليهود تما. ما بقاوش نرجعوا 3000 سنه ولا 5000 سنه ولا هذه ما تيهمناش. اللي تيهمنا بان هذيك البلاد فيها جوج ديال الشعوب اللي ممكن انهم يعيشوا. يعني دير دويله ديال الفلسطينيين، دويله ديال هذيك، راه بلاد صغيره هذيك اسرائيل، راه ماشي شي حاجه كبيره، كل وحده دويله ديالها ويعيشوا بسلام. المشكل كما قلت هو ان كاين الناس اللي ما بغاوش هذا المشكل يتحل. دابا حنا راه ماشي مع الناس اللي باغينو يتحل. راه الا هضر مع شي صديقك فلسطيني في اي بلاصه، سولو قول له واش ما كرهتيش تكون عندكم حتى نتوما دويله وتعيشوا بسلام وبخير بحالكم بحال الناس؟ يقول لك وي. اتسول اي واحد غيقول لك وي، باغيين هذا الحل هذا. شكون اللي تيديروا عصا في الرويضه هما اللي مستافدين؟ اخويا نوصيك بالعكس، ها اللي هذاك اللي مسكين اللي لاجئ في لبنان ولا شي لعبه، وي بوتيتر باغي يرجع لدارو، باغي يرجع للارض ديالو سميتو. ولكن اللي مستفاد وكذا وعنده في ميريكان وكذا، هذاك ما مسوقش. وي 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 الفلسطينيين وي, اللي وي. كنعرف هنا في كندا كاملين اخويا مدبرين صراحه. وكاملين ماشي كاملين، مي بون زعما اللي كنعرف انا، اللي كان ما نديروش ستيريوتايب وسميتو، اللي كنعرف الفلسطينيين كاملين طالعين للفوق، اللي كنعرفهم انا، اللي زعما عنده مثلا واحد ستور ولا شي حاجه ديما منفاخ ومطلعني فوق الفوق. ولان كيكبروا له البعره صاحبي. حنا عندنا في المغرب والجزائر كيكبروا البنادم البعره. فلسطيني رجاوي فلسطيني، ولا مثلا فلسطين تلعب الكره نخليوها تربح باش نديو الارض. عشرات السنين صاحبي، ديال عشرات السنين ديال التدجين ديال الشعوب على القضيه الفلسطينيه. راه حتى حنا راه كبر. تجي تشوفني انا في واحد الوقت راه بحال الهداوي يا صاحبي، تنغني اناشيد التوراة لابس ديك الكوفيه انا هذه ما تعقلش عليا كاع. تقول هذا السيد شكون هذا؟ لا علاقه. انا كبرنا صاحبي بالقضيه الفلسطينيه، كبرنا بها، رضعنا من البزوله ديالها. فصعيب انك صعيب نتفطموا منها، صعيب. خاص شويه ديال المجهود، حتى المجهود الشخصي، انك تقول اوكي ها الفيرسيون اللي عطاوني، اوكي ها هي النسخه اللي انا حياتي كامله وانا تنسمع، اجي نشوف سيدي. انا ما نعرف حتى شي واحد تيمشي تيقلب مثلا على التاريخ ديال فلسطين من مراجع محايده. الناس ديما تتقلب على باغي نعرف انا التاريخ ديال فلسطين، تمشي تسمع شي شيخ تيعاود لك على التاريخ ديال فلسطين.
ولا تمشي للمصادر يعني ديجا المنحازه باش تعطيك التاريخ ديال فلسطين. وجاء واليهود دخلوا هادي وجروا على الناس وسرقوا لهم ديورهم ودخلوا ما جاوا من هنا وجاوا من هنا، ما تيعطيوكش كاع داكشي اللي محايد. تيهضروش لك على، ما تتقراش التاريخ المحايد بطريقه اكاديميه. التاريخ شنو هو؟ الا قريتيه بطريقه محايده غادي تقول اوكي راه خصنا غير الحل وصافي. واش كاين شي جرائم دارتهم اسرائيل؟ وي. واش كاين انتهاكات لحقوق الانسان؟ وي كاينين. راه اسرائيل ماشي ملاك، ماشي ملاك وما كاينش شي دوله ملاك. راه انا شوف فريمون تنسول هذاك اللي ما مهتمش بالعروبه والاسلام وداك الشيء، ولكن تيقول لك انا مع حق الشعب الفلسطيني وكذا ودايرها سبيسيال. شنو الفرق ما بين داك الشيء اللي داروا الاسرائيليين او اليهود ضد الفلسطينيين وداك الشيء اللي دارت الصين ضد تيبت؟ داك الشيء اللي دارت الصين ضد تيبت كرف آلاف المرات من داك الشيء اللي داروا اليهود. علاش عندك علاقات مع الصين؟ علاش ما عندك حتى شي؟ علاش عندك علاقات مع تركيا تعدات على الاكراد؟ علاش عندك علاقات مع السعوديه تعداو على اليمنيين؟ علاش عندك علاقات مع هاد الناس هادو؟ اذا انت مشكلتك ماشي هادي، انت عندك شي مشكل اخر ما باغيش تهضر عليه. يعني ديك فخاص شويه الوضوح. ما يمكنش صاحبي نتناقشوا انت ماشي واضح، تبقى تجي دير لي داك ضر الرماد في الاعين. اعطي واحد كتب في واحد المنشور، والله الا ما عرفتش، قلت يا ربي تكون كاميرا خفيه. قال لك اليهود يقتلون الالاف الفلسطينيين يوميا. ما فهمت والو. انا بقيت نشوف تنقول مين تيجيب المعلومات هذا؟ تيصنع الاخبار، تيصنع الاخبار. تيقتلوا الالاف الفلسطينيين يوميا. الا سولتي شي واحد، اي واحد هنا لا في الشاط لا في اي بلاصه، سولوا قول ليه شحال ماتوا ديال الفلسطينيين على يد الاسرائيليين. اللي كاين فلسطينيين ماتوا على يد فلسطينيين، الصراع ديال فتح وحماس وداكشي، ومشحال هادي وتا مع العرب في القديم. لكن غير السؤال، شحال الفلسطينيين ماتوا على يد الاسرائيليين؟ شحال؟ اعطيني عدد. ومين تعطيني داك العدد وتبقى تزيد فيه وتنفخ فيه، زيد فيه جوج زيروات نسمح لك. الا لقيتي 8000 نقول لك زيد شويه ماشي مشكل، زيد زيرو اخر. ايوا راه الشينوا قتلوا 1.2 ديال التيبت، وفرنسا قتلت 1.5 مليون جزائري. يلا فرنسا مازال كتعامل انت في فرنسا وباغي تمشي عند فرنسا، والجزائريين اصلا كيمشيو لفرنسا وعاجبه. وكاين دي زالجيريان في وسط الجزائر اللي باغيين ترجع فرنسا. غادي يقول لك الجزائر استقلات، رجعت لي خدات الاستقلال ديالها. تيبت ما خداتش الاستقلال ديالها، باقا محتله لحد الان. واحد شنو علق قال لك احنا تنهضروا على شعب هجر من ارضه، 100,000 تيبيتي مهجر من تيبت. يلا زيد شنو بغيتي اخر؟ اي حاجه جبتيها غادي نعطيك اضعاف مضاعفه ديال داكشي اللي تتقول، باش في الاخر شرح لي بليز شنو هو اللي سبيشال. النهج الديمقراطي. دونك يلا سير هضر مع الصين الشعبيه، الصين الديمقراطيه، الصين الشيوعيه، الصين سميتو. سير قول لي راه اللي كدير في تيبيت لا، راه خصنا نضامنوا مع الشعب التيبيتي انه يستقل، ولا مع تايوان. واخا تايوان هي ليبراليه، ما عندكم غرض في تايوان. مي بحال هكذا كتلقى اليساري سميتو شويه ايبوكريتا صاحبي. والمسلم انا ما كنديش عليه، لان راه مغيب داك الشيء. داك الخشلاع نهار اللي يتحرر من داك الخشلاع يقدر يكون عنده واحد جوجمون سميتو. اللي بغيت غير نوضح اخويا نوصيك عاوتاني القضيه. كاين في اسرائيل كاين عرب 48، كاين عرب مسلمين مسيحيين ساكنين عندهم جنسيه اسرائيليه. كيقول لك راه مواطنين الدرجه الثانيه وكذا وهذه. لا، راه مواطن، عندك باسبور اسرائيلي، كتمشي كتسمع عندك الحق في التندروس، الحق في الكذا وهذه. يقدر يكون غاسيزم ولا شي حاجه ان انت ماشي يهودي ماشي سميتو، ولكن راه انت مواطن. اعطيني مواطن شي واحد يهودي عايش في فلسطين مثلا، ما كاينش. مواطن يهودي عنده جنسيه فلسطينيه ما كاينش. واش غيخليوه؟ ما غيخليوهش. كاين مسيحيين وي، كاين دروز، كاين دي سيكت بحال هكذا تما وكذا قلال وسميتو هذه، ولكن الاغلبيه راه مسلمين. يعني ما كيقول لك لن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. وانت كترضى عليهم؟ انت كترضى على شحال عندنا ديال المسيحيين في المغرب؟
شحال بقاو ديال اليهود في المغرب بال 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 بداك الوقاحه ديال بنادم صاحبي احفاد القرده والخنازير. اش هذا المستوى ديال الزمر؟ احفاد انت كتهضر على مواطن مغربي كتقول له انت حافظ القرده والخنازير، واش ما كتحشمش اصاحبي؟ يعني حنا هاد المسائل حنا النظام المغاربه عندنا المغربي واحد فريمون خصو اعاده النظر في هذا الشيء هذا كامل. حنا المغاربه فهاد عندنا الخشلاع اللي وي. قريناه حنا المغاربه عندنا بزاف ديال العنصريه اللي ما تنتبهوش ليها. يعني بحال اللي تتبان لنا الحدبه ديال الناس وما تتبانش الحدبه ديالنا هنايا. تنهضروا على غطرا شي حاجه مثلا في الامريكان راه العنصريه، غطرا شي حاجه في اسرائيل ولا فلسطين راه العنصريه هذه. حنا ما تنتبهوش باننا حنا براسنا راه عنصريين. حنا عندنا واحد العنصريه خايبه ضد كل من هو اسود. مثلا عندنا عنصريه غير بيناتنا، واحد الشمال الغرب عروبي هادي شلح ضد هادي. حنا عندنا عنصريه غير مع راسنا ماشي. اما كون كان عندنا واحد مثلا 2 المليون ولا 3 المليون ديال المهاجرين اللي جايين يخدموا عندنا ولا هادي، كون راه مصيبه. كون راه شتي واحد واحد كاع ما تقبل بداك الشيء اللي انت تتشكى منه في من تشوفه في فرنسا ولا تشوفه في المانيا ولا هادي. ما كنا غادي نوصلوا لشي مستويات ديال واقع الى جنوب افريقيا. فخاصنا ننتبهوا شويه لراسنا، نشوفوا راسنا في المرايه ونقولوا وي راه خصنا نجتهدوا على راسنا باش ما نكونوش عنصريين حنا نيت. انا كنظن بلا القياده في المغرب اللي كتمثل في الملك وفي القصر الملكي ولي كونسي ديالو سميتو هما السلطه التشريعيه وهما السلطه التنفيذيه، وهما الا بغاو يديروا ان شونجمون غيديروه وغي امبوزيوه. وصحه على اي واحد انه يتالينيا مع لي زوبجيكتيف اللي متراسيه. لوبجيكتيف ديال المغرب هو يكون عنده واحد المكانه في اقتصاديه سياسيه في الافريك، فهمتي؟ دونك هادشي هذا كامل بالمعاونه ديال لاشين ديال لي زيتازوني ديال اسرائيل. هو كيرز. المهم هادشي اللي باغي تالينيا معنا. دونك غادي يجيو دي ناس من جنوب الصحراء دي زافريكان اللي هما سود في البشره ديالهم، غادي يجيو يخدموا. خصك تقبل هاد المسائل هادو. غادي يكون كوميرس، غادي يكونوا دي زيشونج، غادي يدوز بايب لاين مثلا من نيجيريا غادي يخرج في الاطلنطيك. خصك تقبل هاد المسائل هادو. داك الوسخ اللي عندك في الدماغ خاصو يتبدل. وخاص القياده فريمون تجيب دي تكنوقراط، الناس اللي غيشوفوا اللي غي بحال دي زاناليست اللي غيقول لك فوالا ها شنو من المقرر الدراسي من المهد ديال الطفل فاش غيكبر ها شنو خصو يدير، ها شنو سميتو باش تخلق انت واحد المواطن اللي كابابل انه يفولو يا صاحبي داك فين غادا الدوله السياسات ديالها. لان كاين واحد الكاب، واحد فجوه واحد الفجوه كبيره صاحبي بين العقل ديال البنادم اللي في المغرب المواطن العادي العامي وبين لي زومبيسيون ديال سوا ديزون القياده والناس اللي في السلطه. ما كنهضرش على البواجده راه دوك الرجعيه، فهمتي؟ هذوك غيرجعوك اللور الى ما وراء التاريخ. سيد قطب وداير سو غير اللوك ديال العثماني هذا صاحبي كي داير بحال الجامع. انا تيبان لي هذا نو انا شتي اللي واصلين اللي داخلين اللعبه السياسيه من الحياه هذوك تيبانوا لي ماشي غير غطاء وصافي. لان هذوك فاهمين اللعبه وتيستافدوا من دغدغه المشاعر الدينيه باش يبقاو محافظين على الكراسي ديالهم. يعني ماشي. ودابا اردوغان صاحبي، دابا اردوغان داير علاقات مع اسرائيل وعنده دي كونطرا بالملايير الدولارات مع اسرائيل، لا السلاح لا المال صاحبي كيعطيوه. تركيا كتعطي المال لاسرائيل صاحبي، فهمتي؟ كيجي الخوانجي عبد الاردوغان كيجي كيقول لك لا علاش طبعتي. وهو اردوغان براسو الوقاحه صاحبي. انا ما كنفهمش هاد الناس واش عندهم شي دماغ ولا عندهم شي لوجيك ولا ما عرفتش اخويا نصيك. انا زعما صراحه انا كنعرف شي حاجه نور بعد المره. شتي من تتكون مدجن نسميها بحال هكا باش ما نقولش شي كلمه خيب منها. من تكون مدجن، اما هي خصني نقول مخور ولكن المهم ما نقول مدجن. من تكون مدجن تيفكروني دوك الجمهوريين الحماق اللي كاينين في الامريكان اللي تجي عنده تتقول ليه راه ترامب كذب، تيقول لك واخا كذب غننتخب. راه ترامب ماشي مؤمن، واخا ماشي مؤمن غننتخبوا. يعني مدجن هو تيشوف حاجه وحده، هو ان
الصحيح هو اننا نعبدوا اردوغان الى الموت، هذا هو الصحيح. فتجي عنده واخا يجي عنده اردوغان ويدير لايف في الفيسبوك ويقول لي شوف انا راه عشرات السنين راه تنكذب عليك، انا راه كذاب، انا راه الحقيقه انا خدام مع اليهود، راه هادي راه انا كذاب، راه تنكذب عليكم. غادي يقول لك لا راه دارها غير تقيه باش يخدم الخطه الفينال ديالنا حنا، باش حنا اللي غادي ننتصروا والمجد وداكشي. يعني ما راه بحال هذاك اللي تقول ليه واخا يهبط الله من السماء يقول لك انا ما كاينش، غايقول ليه لا تنامن بك. يعني هي هذه داك صعيب تحيد داك التدجين ديال واحد المده طويله وهذه. وزيد عليه ان بنادم عزيز عليه انه يكون عنده الحق، هذه معروفه. فإلى سنين مثلا هذا اليسار اللي هضرنا، اليسار الغامل اللي هضرنا عليه، الا انت عشرات السنين وانت تابع واحد الحاجه ومتاكد من انها هي الحق، صعيب انك تقول انا كنت غلط. من اصعب الامور على الانسان هو انه يوقف ويقول كنت غلط، دوزت 20 عام، دوزت 30 عام، دوزت 40 عام في الخطا. ما تيحملش بنادم هذه القضيه هذه. ماشي كيما خويا نوستيك. بحال دابا مثلا انا بيرسونيلمون في ذاك الوقت ديال 20 فيفري كنا كنشوفوا شي حوايج، الاعلام كيسوق لك شي حاجه، الجزيره كتسوق لك شي حاجه، غادي يكون لو شونجمون. بزاف ديال الشباب مشاو في سميتو، من بعد شفنا شنو واقع في ليبيا، شنو وقع في سوريا، بان هذا الشعب هذا راه الشعب المغربي راه غير مستثني من داك الشيء اللي واقع في ليبيا وسميتو، لان مازال عندنا العقل. بنادم مازال كيحلم بالخلافه، مازال كيحلم بسميتو، مازال خصو الكاو، خصو يوقع الكاو والتدمير ديال البلاد كامله باش نرجعوا عاوتاني من الاول. وعلى من غنبنيو على الاسس على الخلافه؟ ما فهمتش. يعني حتى مثلا كتشوف في الريف، يعني بون ما غنهضرش انا على الناس اللي في الريف، حاجه اخرى. ولكن ذاك الفيديو ديال الزفزافي وقوموني عمر بن الخطاب والناس الله اكبر والبراش صغار وسميتو، ايش من موديل باغي دير؟ اشنو باغي دير؟ انا خويا تخيرني بين واحد التوري اللي ما عارف عليه والو، انا شنو هي لاجوندا ديالو سميتو، ولا واحد مثلا النظام اللي انستوري اللي سميتو. بعدا عندك الامن كتمشي كتخرج، راه الامن راه واحد الحاجه اللي مهمه. وعاد غندوزو لبوكو حرام عاوتاني. القضيه ديال تخرج يقدر يكيدنابي لك ولدك ولا بنتك تمشي للمدرسه، كيدناب دان، خصك تخلص واحد الرانسم باش يردوا لك، ولا هذا الا بقى. واش باغي انت بلاد بحال هكذا؟ باغي بلاد نوليو حنا بحال سوريا فريمون؟ وي راه هذه اللي غادي تسمع دائما. لان احنا خليني نقول واحد القضيه، ربما ندوزو نيت البوكو حرام باش نلطفوا الاجواء. ربما الحاجه اللي تتبان لي انا خصنا ديما نركزوا عليها، وهو المنفعه الاكبر عدد ممكن ديال الناس. هذا دائما خص يكون هو الاصل في اي حاجه تمشيو معها. شنو هي المنفعه اللي تكون عند اكبر عدد ديال الناس؟ واش التطبيع مثلا فيه منفعه لاكبر عدد ديال الناس؟ انا تنشوف كوي التطبيع غادي ينفع المغاربه، غادي ينفع في اسرائيل، غادي ينفع حتى الفلسطينيين، غادي ينفع كل شيء التطبيع. يعني ما كرهتش ان المشكل يتحل تماما. واش الا تحلات القضيه ديال الصحراء غادي تكون فيها منفعه وي غادي تكون منفعه للجميع. انا هكا تنشوف خاص تكون هكا. واش هذا تعني بان احنا عندنا نظام مخير في المغرب مثالي، ما كاينش اخطاء، ما كاينش شي حاجه خايبه، ما كاينش انتهاك حقوق الانسان، ما كاينش هذا؟ لا علاقه. هذا اللي تيقول هذه الهضره هذه هو اللي تيحاول انه يخندقك وتحاول انه يدير مغالطه رجل القش. هي هذه مغالطه رجل القش. الا جيتي قلتي انا مع التطبيع اذا انت عياش، فهمتي؟ ما تيكون داك تيديروا لك ديك خلوطه. لا، راه لكل مقام مقال. التطبيع حاجه زوينه تنهضروا عليه، هو دابا التطبيع ما تيعني حتى شي حاجه اخرى. التطبيع حاجه مزيانه. سالينا الهضره على التطبيع، وين نهضروا على النظام مثلا في المغرب ما له هو ما عليه. هذا موضوع آخر ما عندوش علاقة بالتطبيع. فهمتيني؟ يعني أنا ديما تنحاول نشوف فين كاين أكبر خير للناس، هذيك هي اللي تنتبع. إلا شفت شي حاجة فيها ضرر ما تنتبعهاش.
غير هي واحد القضيه خويا نوصيك باش نختموا هذا الموضوع. المغرب راه ليست بدوله شرقيه، حنا دوله غربيه. المغرب حنا الويست، حنا راه ما تابعينش للشرق، راه داك التبعيه للشرق الله يسمح ليه محمد الخامس والراحل الحسن الثاني اللي دبزونا مع هاد الناس هذوما. اما حنا راه نورمالمون عندنا علاقات، كانوا عندنا لي رومان، كانوا عندنا لي فينيسيان، لي زيسبانيول خدامين معاهم، خدامين مع الناس ديال لافريك، القوافل لي شينوا كيجيو. الناس عندنا حرفيين، عندنا واحد التاريخ في الاركيتكتور. كتشوف مثلا البنايات، كتشوف مثلا شنو خلى مولاي اسماعيل مثلا في مكناس، شنو خلى في الرباط شاله. كتشوف الودايه، كتشوف واحد المعمار. وكاين في الجيري، حتى الجيري كاين، ماشي سميتو. ولكن حنا اوني بلو سميتو، مع عندنا لي ريلاسيون مع لونجلتير، مع سميتو. حنا ناس متفتحين اصاحبي. علاش هذا الانغلاق وعلاش هذا الكره وهذا الحقد على مواطن بحالك بحالو هو يهودي؟ انا مواطن مغربي ملحد، اجي يقول لي لا انت حيد لي انت المغربيه ديالي، ولا حيد انا لولادي، حيد ليهم سميتو، حيد ليهم الجنسيه ولا شي حاجه. ما تقدرش. فهمتي؟ يعني الانسان هذا الكونسيبت، وحتى الدوله خويا نوصيك، خصو ما كاينش لي سوجي دو روا. ما خصناش نبقاو حنا رعايه ديال الملك ولا ديال. حنا مواطنين اصاحبي، عندنا ان و- روا اوكي فاين، مؤسسات ملكيه. انت مواطن مغربي عندك حقوق، انت مواطن مغربي من اصول يهوديه، من اصول مسيحيه، من اصول وريفر. انت مواطن. وحنا دوله غربيه، حنا ماشي دوله شرقيه. حنا ما تابعينش للشرق ديجا جيوغرافيكمون، حنا في الغرب، اقصى الغرب. انا بيننا وبين ميريكان الاطلنطيك. ما كنفهمش انا ديما ملصقيننا مع. وحتى الجزائر صراحه يعني. وهاد الضربه هذه اللي وقعت مع امريكان، وهاد لا دبلوماسيه، هاد الخدمه النقيه اللي دار المغرب صراحه. حتى الجزائر خصها اعاده النظر صاحبي. حنا في زمن ما الكوفيد تتهضر على كان الجزائر راه عاوتاني. شوف. حنا انا ما تتعجبنيش ديك القضيه. من تنهضروا ديما تنخلطوا من تنقولوا الجزائر يعني نو غير واحد شعبا الحاجه. ماشي وقياده. غنقول you know نو قياده، لان عندنا قياده فوالا الخونه حتى في المغرب. راه ماشي عندنا الخونه غير في الجزائر. ماشي الجزائر راه كاين الخونه، راه عندنا الخوانجيه واليسار المخصي واليسار، هذوك راه هما خونه، راه لا يختلفون عن وي الحكومه مساله الجزائريه. انا بالنسبه الولاء. لي وي في مساله الولاء يعني الوطنيه والولاء للوطن، هذوك خونه الوطن سي سور. هذيك انا لا ميم شوز. انا فاش كنهضر على الجزائر ما كنهضرش على الجزائري اللي يبغى، الجزائري اللي كيفكر بعقلانيه، الجزائري اللي باغي لو بيان لبلادو ولو بيان حتى للجيران ديالو. وتشي فاين، حنا راه هادشي اللي باغيين. حنا باغيين السلام. انت الجزائر اكبر دوله في افريقيا، اش باغي دير انت بالصحراء؟ صافي. هذوك البوليزاريو ما كتبش الله انهم يستقلوا. صافي اخويا، جمع لي طويه، حيد عليا من هنا 200 دوف. باغي تمشي للمغرب ولا باغي تسكن هنا في الجزائر؟ باغي تمشي للمغرب سير وراه اخويا. تما في ديك المغرب الحسابات، عرفتي داك الحسابات السياسيه وداك علاش كتدعم فلسطين دابا؟ علاش انت كتدعم فلسطين بالمال والسلاح؟ دعم ولاد بلادك اصاحبي. راه لي زالجيريان كاين ناس عايشين في الفقر، ودوله بتروليه ودوله غازيه وعندها لي مينيرو وعندها سميتو، والناس عايشين في الفقر اصاحبي. علاش؟ ماشي من غير الشفره، لان حتى حنا عندنا الشفره. يا السيستم اليوم، السيستم ما خدامش. داك السيستم سوسيال اللي دار ليهم بومدين وسميتو ما آه. خدامش، ما بقاش خدام في هذه الساعه هذه. خص واحد شويه ديال الانفتاح، راه شويه واحد التعليق سوري، واحد التعليق مهم تنظن قالته الاخت شيماء. هو قالت لك قلال لي زالجيريان اللي ما حاقدينش، قلال. وي راه بوسيبل، يعني احنا ما درناش ستاتيستيك، ولكن راه ما تنسيش بان عشرات السنين تا هما لي زالجيريان وتي متشبعين بهذا الخطاب ضد المغرب. يعني راه حتى هما يعني الاغلبيه فيكتيم ديال بين قوسين التدجين ديالهم على هاد على كره المغرب او كره المغاربه، وهذه عادي. لكن في الاصل يعني انا يعني شخصيا ما تنشوف حتى شي فرق بيني وبين جزائري. يعني تنهضروا دابا من الا هضرنا على الاوطان وداك الشيء ما تيبانش ليا انا الفرق والجزائري عندنا بحال تنهضروا بسيطه. تقريبا بحال نفس الهضره عندنا نفس كندويو بعضياتنا. اي حاجه تنديروها تقريبا بحال. وما كاين انا ما عمري كان عندي شي مشكل مع شي جزائري، وعاشرت ربما مئات الجزائريين، ما عمر بحالهم صاحبي بحال. صاحبي اللي كان امنه فاش كنسافر على داري وسميتو، اللي قريب ليا جزائري. وي كنخلي ليه صورت ديال الدار فاش نسافر، كيجي كيتشاكي داك الميل وداك. هو كذلك عاود فاش كيسافر مع وليداتو هادي يخلي لي الصورت ديال دارو. ما كاينش مشكل، لان حنا اوني دون لو ميم بان صراحه. يعني كشعب
راوني دون لو ميم بان. غير هو كومن سانس اصاحبي. يا ورا انا السياسه ما اللي دارتها. كنعاديش، انا ما عنديش انا مثلا اوكي انت عندك القبائل مشكل مع القبائل، انا ما عنديش مثلا حكومه قبيليه في المغرب كان سميتو وي كاين داك شويه ديال هذا داك الاخذ ورد وسميتو، ولكن انا ما عنديش انا السلاح، ما عنديش بنادم مسلح بحال داك مجاهدي خلق اللي كانوا شحال هذه في وي. ديال ايران اللي كان شادهم صدام. ما عنديش انا بحال هكذا، بالعكس حنا باغيين من محمد الخامس، وهذا كان خطأ ديالو. محمد الخامس كان باغي يريقلي داك المشكل ديال الصحراء الشرقيه حتى يستقلوا الجزائر. يعني كان غادي يقدر يصاوب داك الشيء مع فرنسا، وهذه قال لك لا حقا والواد غنصايبهم مع الاشقاء. ايوا الاشقاء غير استقلوا في 62 63 بدات حرب الرمال، غير معام ما كملوش، ما مازال حتى ما سخن بلاصتو. ما كاين لا اشقاء لا والو صراحه. انت فلسطيني اخويا براسك، انت بينك وبين داك الناس اللي تما. انا عندي مواطنين يهود، هذوك الناس محتاجين دي سيرفيس كونسولير، محتاجين يبقاو يجيو للمغرب لان عندهم اصول مغربيه. باسطاس يا كابو ما عندنا من سميتو هذا ما كان. يا تنظن هاد التطبيع يعني اخر جمله غادي نقول التطبيع حاجه زوينه، وخاص الفلسطينيين يزربوا ويجلسوا في طاوله المفاوضات، يصوبوا بلادهم ويقفضوا على يديهم وينوضوا يخدموا بلا ما يبقاو ياخذوا الحليب من ديك البقره الحالوب اللي تدخل لهم العاقه. ينوضوا يخدموا ويبنيو بلادهم ويقادوا الامور. يعني الا كان واش تظن بان الا جينا عند الى جاوا الفلسطينيين وباراده حقيقيه وقال لك شوف بغينا نحلوا المشكل، واش تظن بان الاسرائيليين تقول لهم لا ما بغيناش نحلوا المشكل؟ يتحل المشكل. الا مشاو الفلسطينيين عند الاتحاد الاوروبي، عند الامريكان، المجلس الامم المتحده، وجاو قال لك شوف حنا غادي نحلوا هذا المشكل، هذا غادي نلقاو دي كومبرومي وغادي نحلوا المشكل، غيتحل المشكل. ولكن فين تيكون دائما هو ديك العصافه الرويضه. ديما شي شرط تعجيزي باش تبقى القضيه مستمره وتبقى الملايير ديال الدولارات تدخل وتستافدوا منها دوك اللي في الفوق ودوك اللي في الحضيض تياكلوا الدق. وقيلا هضرنا بزاف على ندوزو للنكته ديال بوكو حرام ياك وقيلا. الله خير. بوكو حرام تضحكني ديما، سوري. هو موضوع يعني ماشي ديال الضحك. بوكو حرام هي منظمه ارهابيه اللي تتسرق الناس، تتقتل الناس، يعني حاجه خايبه. قول داعش ديال نيجيريا هي بوكو حرام. ولكن غير داك السميه ما تنظنش الناس تقاد لهم مزيان. يعني بوكو حرام صاحبي. تصور انت تصور عندك في السي في ديالك شاركتي مع بوكو حرام من 88 ل 2000. هذه خايبه صاحبي. بوكو حرام مثلا، داعش بعدا شويه ايسيس، هذه بوكو حرام. ما لقيتي ما دير خلطتي كلمه اسلاميه مع كلمه نيجيريه. فهمتش، خصك تقرا عليها تفهم بان بوكو هي ليدوكاسيون الغربيه وي ليدوكاسيون الغربيه والتربيه او التعليم الغربي حرام. هو خويا نصيك دابا شوف، نيجيريا هي كدوله نورمالمون علمانيه، لان كاين بزاف، كاين المسلمين كاين المسيحيين كاين، ونيجيريا راه يعني اكبر دوله من تعداد السكان في افريقيا. وبوكو فلوس وفلوس وبترول، عندهم لي مينغي، عندهم بزاف ديال المسائل. هاد الناس هادو راه ديجا كانوا اختطفوا مع شي 200 طالبه لبسوهم داك الكحل وداك الوسخ، ومشى قال لك اسيدي خصهم يتعلموا القران هذيك المدرسه. دونك هما كياتاكيو. ما عرفش هو سي سور كو عندهم مشكل مع الحكومه. يعني كاين شي بلايص اللي الحكومه ما كتكونتروليهمش. دايور ماشي غير نيجيريا، راه كاين بزاف ديال الدول ما كيكونتروليوش. راه باغيين الشريعه صاحبي، اش من المشكل؟ راه باغيين يطبقوا الشريعه في نيجيريا، باغي نيجيريا تحكم بالشريعه الاسلاميه. ما عندهمش السلاح، يعني ما عندهمش الاسلحه الثقيله مثلا بحال نقولوا داعش، ولا مثلا بحال نقولوا سميتو الطالبان ولا هذه. فهمتي سي مجموعه ارهابيه بحال داك الشباب الاسلامي في الصومال. يعني الا كان عندهم شي حاجه غادي يكون داك الشيء، ولا داك الارهابيين اللي كاينين في ليبيا ولا سميتو. يعني داك الشيء شنو كيديروا؟ ما كيختطفوا الطلبه. داعش ديال جوميا. داعش ديال الميك اب. انت كتختطف صاحبي طالب ماشي مسكين يقرا، ولا طالبه مسكينه تيختطفوا البنات لان فيهم ما يدار.
فيهم ما يدار كيبيعوهم في سوق النخاسه ولا يزوجوهم عاوتاني لذاك مي سي دي كريمينال، هادو مجرمين فهمتي. واغلبيه كاع الناس اللي كينتميو لهاد التنظيم الانظمه الارهابيه كتلقاه هو اصلا هو بسيكوبات، اصلا هو باغي يقتل، باغي يتحقر، باغي يغتصب الاطفال، باغي سميتو فمجموعه ديال الوسخ. مي زعما غير باش نوضح الستاتيو ديال هاد بوكو حرام، سي سور كو دايره خرباله تما في نيجيريا، ونيجيريا كتحاربها بكل الوسائل اللي عندها، مي سي ودا مجموعه من انا اللي ما فاهمش في هذه المجموعه هو شنو. مثلا انت الى عندك واحد البلاد فيها مثلا واحد 80% ولا 90% ولا اغلب السكان باغيين واحد الحاجه اللي ما مطبقاش، وانت تجي تتحارب باش تطبقها. يعني باش بحال تقول دير داك الشيء اللي باغيه الشعب. وي. ودابا الاغلبيه الساحقه ديال نيجيريا ما باغيين الشريعه الاسلاميه. وي. جايين هادو قال لك نطبقوا الشريعه الاسلاميه. نيجيريا بعدا مقسمه، راك عارف، فيها المسيحيين والمسلمين، يعني بحال داك الشكل سوا ديال سوريا ولبنان وداك الشيء، يعني نص نص. فانت غادي تجي يا صاحبي تفرض على شعب باكمله تطبيق الشريعه الاسلاميه. ولا ما خليتوناش غادي نمشيو غادي نسرقوا البنات. لان دابا راه سرقوا قال لك 333، وكاين اخبار انهم سرقوا قريبا ل 700 ماشي 300 اكثر. فهاد البنات هادو اش تيديروا لهم؟ تيديوهم كما قلتي، اما تيبيعوا يشريو فيهم، ولا تيستعملوهم في الخدمه وفي السكس. شي علاش تيديوهم؟ لانهم اصلا قال لك ما بقاش عندهم ما بقاوش قادرين انهم يتنقلوا مع عيالاتهم، لان ديما هاربين فارين من العداله فتيكونوا ديما هاربين تنقلات. فمزيان تيديو معاهم البنات مره من هنا ومن هنا وهم معديين. يعني تيعطيهم داك المرجعيه الدينيه سهل انك تستعملها باش تحقق داكشي اللي بغيتي. يعني سهل انني مثلا نجي ونقول لك شوف انت الا كنتي واحد بوكو حرامي، ياك انت واحد بوكو حرامي، ولا انت يا باغي كادي ديال بوكو حرام دوزيام حلوف جاي باغي تلتحق، غادي نجي نقول لك شوف راه هذه الدوله النيجيريه لا تحكم بحكم الله. هذه الدوله النيجيريه كافره، واي واحد تيقرا في الجامعات وفي المدارس ديال هذه الدوله الكافره فهو كافر. راه ماشي هادشي ما نهضرش دابا انا اسلاميا، غير تنقول لك كيفاش تقدر توصل هذه القضيه. فهو كافر، وهذه عندك الحق انك تسرق هذا الكافر ويكون غنيمه. ونجيب لك شي حاجه من القديم ديال الصحابه والتابعين وشنو داروا من هنا، انت غادي تمشي فرحانه شي بنت من المدرسه وديها تنكحها عادي، ما كاين حتى شي مشكل. يعني سهل نلقى لك طريق سهله. فإلا خلطتي هذا الشيء مع واحد بنادم ديجا ربما الهرمونات تخرج ليه من ودنيه، وما عنده حتى شي امل في الحياه، ما خدام ما ردام ما قاري ما والو، فتيدير كارير مع بوكو حرام. اللهم كارير مع بوكو حرام، ولا يبقى يدور مسكين هو ما كاين والو. يديروا كارير مع داعش ومع طالبان، راه غير الفاشلين. تقول لي انت ايمن الظواهري فاشل، هذاك فاشل، بن لادن فاشل، كاع لي تيروريست فاشلين، لا من الهاي رانك حتى لتحت كل شيء فاشلين، يا ساقط يا مدوز الحبس يا كريمينال. سي دي كريمينال تو سامبلومون، ماشي زعما شي ناس اللي هادي مع الاسف. كاين دوك اللي تيكونوا فعلا واصلين، ولكن هذوك تيكون عاوتاني راك تدخل في ذاك السايكوباث. يعني تدخل في ذاك 1% ولا هذه ديال المجتمع اللي هما ديجا لي بسيكوبات اللي مستعدين يديروا اي حاجه وما عندهم حتى شي تراحم ولا تعاطف في الدماغ ديالهم. يعني هادو تيكونوا دائما تقدر يكون عندك عالم فيزياء نوويه وبسيكوبات عادي. يعني ما كاينش العلاقه ما بين المؤهل الاكاديمي وانك تكون بسيكوبات، ما كاينش علاقه بيناتهم. يعني ممكن تكون بجوج. صح. فهذا ما كان يعني بوكو حرام. هذا الشيء اللي المهم، هذا هو الخبر اللي تيجي ديما ديال بوكو حرام، وما نسرقوا شي رباعه ديال البنات وصافي. يعني هذو هما الاخبار اللي تيكونوا ديال بوكو حرام. كاين البنات اللي تيموتوا، كاين اللي تيديروا المقايضه بهم، تيفاديوهم بالفلوس او انهم يطلقوا لهم شي زعماء ديالهم وغاديين. يعني ما نيجيريا كانت تكون احسن حالا بلا هاد بوكو حرام، ولكن انت تشوف هكذا الرسول كان كيعيش القوافل، اجي نعطيكيو القافله فلان فلانيه، ارى لي هذا فلان كذا وهذه بدل من هنا من لهيه، بيع
دخل على بنو قريظه، دخل على فلان، اجي بيعهم في سوق النخاس. سي لا ميم شوز، راه كونتينيتي، راه ماشي زعما شي حاجه خارجه على راه داكشي اللي قلت قبيله، ان داك الفليكسيبيليتي ديال هنا تتكون الخطوره ديال الدين هنا تتلعب دور. ماشي وما تنهضروش على الاسلام، يعني حتى راك عارف داك جيش الرب المسيحي. جيش جيش الرب رواندا. المسيحي راه رواندا دار الويلات في اوروبا في القرون الوسطى، راه دارت الويلات. يعني سهل انك تلقى تبرير من ناحيه بالدين، سهل. يعني راه حتى العبوديه في الامريكان راه كانت سهل ان تلقى لها تبرير من الكتاب المقدس. فهذا هو المشكل، انه ماشي تنقولوا ان ديك التبريرات ولا ديك التاويلات صحيحه، ماشي هذا اللي تيهم. اللي تيهم هو انك تقدر ديرها، تقدر ممكن ديرها، ممكن انك تاخذ، لان الشعب اصلا محشش بالدين، فسهل انك تجي وتقول ليه اوكي وشوف ها انت، ها كيفاش ها كيفاش ها كيفاش. اما كون ما كانش الدين ما كنتيش غادي، ما كانش غتنطلع عليهم هاد الحيله هذه. المهم هذا بوكو حرام. واحد الخبر هو الاخر اللي اليوم كان ومهم بزاف، ما عرفتش واش مهم بزاف. المهم في هذه الانتخابات الامريكيه هو انه كما انتم عارفين من ربح بايدن، الجمهوريين اولا ترامب ما قبلش النتيجه، رفض انه يكون خسر، ودار العجب العجاب، يعني دار مجموعه ديال الاجراءات القانونيه باش زعما يبين بانه ربح، بان كان تزوير وداك الشيء. والجمهوريين بقاو مبردين الطرح. علاش بقاو مبردين الطرح؟ السبب واحد اللي مهم بزاف، هو ان ما بغاوش يدخلوا في بحال تقول في معارضه مباشره مع ترامب، لان تقدر تسميها بحال تسميه واحد انتحار صغير سياسي. لان كما عارفين ان ترامب عنده الملايين ديال الناس المريدين ديالو، فانت فإلا عرضتي ترامب يعني انت بحال اللي بعدتي عليك الملايين ديال الناس، وهذه ما يمكنش يديرها شي سياسي. لان كاين الناس اللي تشكاو من الجمهوريين، قال لك شوف جبناء هادي من هنا. لا راه ماشي جبناء، راه سياسي. يعني لو تحطيتي انت في ذاك الموقف ديال السياسي في الحزب الجمهوري ما كنتي دير بحالهم. لان انتحار، هذا انتحار انك تجيب الغضب ديال عشرات الملايين ديال الناخبين بسبب انك توقف ضد ترامب. خلي حتى يتكركب وديك الساعه دير اللي بغيتي. وهذا الشيء اللي وقع فعلا، هو ان اليوم جاء النتيجه الرسميه، يعني داك الالكتورال فوت صافي تفاليدا بان راه بايدن ربح. يعني ما بقاش دابا سالينا، ما بقاش داك كاع داك التخربيق ديال راه ربما حكا والواد سال داك الشيء كامل. يعني اليوم كانت الضربه القاضيه، بايدن ربح في الانتخابات. فخرج اكبر راس ديال الجمهوريين اليوم، خرج ميتش ماكونل، خرج وهنأ بايدن بالفوز. وديك النائبه ديالو، نائبه الرئيس، اللي هتكون اول مراه نائبه رئيس في تاريخ الامريكان، وماشي مراه بيضاء اون بلوس. فاليوم كانت هي بحال نقولوا الكاو ديال ترامب. وعادي يعني شنو تتسنى من الجمهوريين دابا؟ صافي ما بقاش الامور واضحه، بحال اللي ما داروش العيب مع ترامب، وفي نفس الوقت حيدوا على راسهم داك الضغط. وي لا هو صراحه، لان السيد خسرتي بحال داك الشيء باللي ربحتي انت ذاك المره، باش ربحتي هيلاري وفرحان. دابا خسرتي حيتاش بون الناس ما صوتوش عليك، او اللي صوتوا عليك قلال من الناس اللي صوتوا على بايدن. وهذه هي لا ديمقراسي. انا ماشي ديمقراطي ولا كندافع على الديمقراطيه، ولكن هذه هي هذا الشيء اللي عندك، هذا هو السيستم، هذه هي لا كونستيتيسيون، هذا الشيء اللي عندك تما. خسرتي السي صافي كونسيدي، اش باقي انت كتحارب؟ شنو باغي دير؟ باغي تخلق الفتنه. وهذا هو المشكل فاش كيكون واحد الشعباوي. دابا لي ريبوبليكان نورمالمون كانوا خصهم يرفضوا لا نوميناسيون ديال واحد بحال ترامب. واحد بحال ترامب اللي مع التيلي رياليتي، عنده مع داك الشيء ديال سميتو ديال هادي. ماشي اي واحد من هبه ودب عنده الفلوس حطوا رئيس اصاحبي، فهمتي؟ ولا حطوا رئيس. راه مازال عندهم لا كوربسيون داك الناس، راه واخا امريكان، راه داك اللعبه ديال تري كورومبيو اصاحبي، لا لي ديمقراط ولا لي راه كل ريبوبليكان. شيء راه ديجا فهمتي؟ السيستيم ديال من يكون عندك سيستيم مبني على الفلوس، يعني انت خاصك تخسر الملايين المملينه ديال الدولار
باش يكون عندك شونس، راه ديجا هذا نظام فاسد، راه ما يمكنش يكون مزيان. لان الانتخابات خاصها تكون يعني الانتخابات شكون اللي خصو يربح فيها؟ خاص يربح فيها داك الشخص اللي هو باغيه الشعب. فما يمكنش انت تربط هذه القضيه بالملايين والملايين الملايين ديال الدولارات اللي خاص تكون عند هذا الانسان هذا. وكيفاش خاص تكون عنده؟ تجيه من اللوبيات، دوك اللوبيات اللي غادي تعطيه الفلوس باش يدير الكومباني الكتورال ديالو، الحمله الانتخابيه ديالو، باش من بعد من يربح يدير المصالح ديال هاد اللوبيات هادي وماشي بالضروره المصالح ديال الشعب. وراه ما نظام ما والو هذا. يعني بحال اللي تضرب راسك براسك. انا غادي هذا الرئيس اللي غادي نصوت عليه انا من غادي يوصل مش ما يعطينيش داكشي اللي انايا في مصلحتي، غيدير المصلحه ديال اللوبي ديال السكر واللوبي ديال اللحم واللوبي ديال الزرع واللوبي ديال السلاح واللوبي ديال هادي. اذا شنو هادشي هذا؟ بغيت نسولك اخويا نوستيك، هذا سؤال اخير باش سميتو، انت شنو الراي ديالك في الديمقراطيه، في لا ديمقراطيه؟ يعني الراي ديالك بلا ما سميتو هذيك اللعبه ديال 51 49%، 51 يحكموا في 49% لمده 4 سنين. وات دو يو ثينك؟ انا عندي مشكل مع الانتخابات من الديبار، يعني قبل ما نوصلوا للديمقراطيه مزيانه، ولكن عندي مشكل مع الانتخابات هما الاولين. يعني انا ديما تنقول ان ما خاص اي واحد يكون عنده الحق انه يصوت. صافي. ما تجيش عندي تقول لي لا ماشي انسانيه ماشي هذه. لا، علاش؟ لان نعطيك مثال باش نعطي للناس كاملين مثال باش يفهموني مزيان ويركزوا معايا. انت محطوط غادي يدار عليك، يعني محطوط تحت الحكم، غادي يديروا عقوبه. يعني عندك 50% يعني 50% شونس، اما غيعدموك اما غادي يطلقوك، ياك؟ فانت جاي وعندك امل لان انت ما قتلتيش، وعندك امل بانها تخرج براءه. هادوك اللي جاو باش يصوتوا عليك، يعني دوك المحلفين، نقولوا المحلفين، دوك 12 اللي جايين باش يقولوا واش انت بريء ولا متهم، 10 فيهم ما عارفين والو على شنو واقع. غيعجبك الحال؟ ما يعجبكش الحال، لان خصهم يكونوا عارفين باش يقدروا يصوتوا. علاش تنديروا هذه القضيه هذه في جميع امور ديال حياتنا، وفي الانتخابات تنطلقوا اللعب لكل شيء؟ انت جاي يا سيدي تصوت، يعني انت عندك واحد السلاح في يدك اللي هو التصويت. خاصك تكون عندك معلومات دو باز اساسيه باش تقدر تصوت. ما تجيش نتايا ما تتعرف هذوك اللي تيجيو يصوتوا تيبقاو يشوفوا اللون اللي عجبو. إنا لون عجبو، انا تيعجبني الليموني، صافي غنصوت على الليموني. انا عجبني التراكتور، غادي نصوت على التراكتور. ولا داك اللي تيجي تيبدا يسول. هذه راه في كندا انا شفتها، ماشي ما نهضرش كاع المغرب. كاين ناس تيجيو، انا واحد المره تنتسنى باش نصوت، باش ندخلوا نصوتوا هنايا في كندا. واحد في الصف تيتسنى تيسول الناس على من يصوت، ما عارفش اصلا هو غير جاي. اسيدي بقى في دارك، انا ما باغيكش تصوت نتايا، انت خطر على التصويت، ما باغيكش تصوت. خاص يديروا تيست للناس، يديروا تيست، يعني ماشي تيست شي حاجه اللي خياليه زعما صعيبه انك تنجح فيها. تيست بسيط. اعطينا سيدي غير معلومات على الاحزاب، اعطينا سيدي غير معلومه واحده على برنامج ديال الحزب من الاحزاب، معلومات بسيطه. شنو هو النظام هنايا، كيفاش خدام الحكومه، شنو هي مجلس الشيوخ، شنو هو مجلس مين تجاوب على دوك الاسئله صحيح سير خلوح الورقه ديالك. وهو المشكل فاش جبتي كندا اخويا نوستيك، المشكل ديال كندا لان كيبيك ولونتاريو هما اللي عندهم اكبر عدد ديال السكان، ولان كاين داك التايم ديفرنس مع الويست. الانتخابات كديسيدا هنا، كديسيدا في لونتاريو. معروف اونتاريو هنا في كندا. الاخرين مساك هذاك بريتيش كولومبيا وداك الالبرتا وهذه بحال كيبقاو يتفرجوا. ديك اللعبه شحال ما صوتي. راه كاين مشكل هنا في كندا. تيقولوا عندنا واحد القوله تتقول لك في اونتاريو تيتحدد شكون اللي يحكم، وفي كيبيك تيتحدد الاغلبيه يعني الحكومه الاغلبيه ولا حكومه، يعني حكومه اقليه ولا حكومه اغلبيه.
دائما. نو سي سا. نعم. كاين مشكل، كاين فريمون مشكل في هذا الشيء ديال لا ديمقراسي وكيفاش وي يعني وي وي تشيب. وي، اكيد اكيد اكيد، ولكن تيبقى احسن حل مؤقتا، يعني ربما يكون حلول احسن في المستقبل، ولكن اللهم الديمقراطيه دابا هي مثال، شنو اللي احسن؟ واش الديمقراطيه الغربيه ولا النظام بحال في روسيا ولا في الصين ولا في كوريا الشماليه؟ بيان سور الديمقراطيه الغربيه احسن. يا ماشي الديمقراطيه بيرفكت، ماشي بيرفكت، لكن يعني هضرت على الميريكان قبيله. هاد القضيه ديال ان شركات لوبيات يمولوا الانتخابات، هذه ما خصهاش تكون، وي ما خصهاش تكون. انا ناس شعبيه. لان علاش مسموح؟ لان تيتعاملوا مع الشركات على انها اشخاص، حيت شخص عنده الحق انه يعطي الفلوس لواحد سياسي، فتيتعاملوا مع الشركات على انهم اشخاص عندهم الحق يعطيو الفلوس للسياسه، وهذا الشيء ما خصوش يكون. خاص تفرق، لان انت باغي داك السياسي يكون محايد في الخدمه ديالو، ما يكونش جالس في كرسي باش يخدم المصالح ديال اللوبي. واش حنا منتخبينك باش انت تخدم المصالح اللوبيات؟ راه منتخبينك باش تخدم مصلحه الشعب، تخدمنا حنايا، تخدمنا ماشي بمعنى تسرقنا يعني ان العمل ديالك يكون لينا حنايا. فكاين هاد المشاكل هادو، كاينين صحيح، كاين هاد المشاكل هادي ماشي غير في الامريكان، حتى في الاوروب كاين هذا المشكل هذا. كاين انا المغرب، الا رجعنا للمغرب تيبان لي المشكل الكبير فيه هو اولا يعني من الراس الفوق خاص تكون ملكيه برلمانيه. هذه يعني من الفوق، لان هذيك الا ما كانتش غيبقى ديما عندك مشكل ديال ان المشكل الملكيه برلمانيه، راه الشعب غيطلع عليك غير بحال العثماني، ما بحال ذاك النوع. ما وخص فريمون حتى الدوله خصها الا غدير مثلا واحد الملكيه برلمانيه ديال بصح، دير لي اخويا جوج احزاب، دير لي حزب يساري، دير لي مثلا البام كيتحسب شويه على اليسار، هو مزيان، هو تما شويه كذا العداله الاجتماعيه، مع فيه شويه ديال المناضلين قدام بحال داك بن شماس وكذا وهذه. ودير لي اخويا حزب يميني كونسيرفاتور بحال حزب الاستقلال، وحيد عليا البواجده، حيد عليا العداله والتنميه. شنو العداله والتنميه؟ العداله والتنميه جايبينها من تركيا. هذا بحال جلوباليست، هذا الحزب هذا تابع الخليفه السلطاني في اسطنبول ولا في انقره ولا في سميتو. فانا ما كنفهمش، يعني خص حتى الدوله. انا الدياليزم انا معاه، داك اللعبه يسار يمين، شويه من هنا شويه من هذه، ولا يسار شويه كونسيرفاتور بون. يسار كونسيرفاتور ما عندنا ما نديرو به، يسار بروغريسيست مع نقولوا حنا يمين كونسيرفاتور مع يمين ليبرالي، على ليميت ثلاثه ديال الاحزاب، فهمتي. خلي سميتو، خلينا من داك الحركه الشعبيه ولا البي بي اس اللي كيتسمى لو بوتي بارتي دو سيدنا ولا داك سميتو. هذا حيد عليا، دير ثلاثه ديال الاحزاب كبار اللي الملك غيعرف يبقى تا يتعامل أربعة معاهم خمسة د صافي. الأحزاب ماشي مشكل، يعني تنظن ام خمسة دي بي ماكسيموم مزيانة. تنظن خمسة بحال في ألمانيا كاين واحد خمسة ستة د الأحزاب، يعني هما اللي تيوصلوا مزيانة، ما فيها عيب. عندنا غوليجيو صاحبي، في دوله مؤسساتيه، دوله مبنيه على المؤسسات، على المواطنه، ما عندك ما دير انت بحزب خلفيه دينيه. تجي انت تبقى تقول لي لا كذا وحكا تسهل لانستوراسيون ديال لي بيزنس ديال تركيا وكذا، تخدم انت الاجنده ديال تركيا. هادو مخاونه، هادو خصهم يتحيدوا بالنسبه لي، هذا رايي ديالي. حزب يميني محافظ راه ديجا غيكون عنده دوك الاليمنتس، دوك لي زيليمون ديال الدين غيكونوا، فماشي هذاك مشكل. داك ماشي الدين مشكل، الدين المغربي ديال المغربي التام فوالا. والجلابه وطريبيش وي وي ومسول الفقيه وكذا، وهذه ماشي مشكل. اما تجيب لي انت تامبورتي لي واحد ليكزومبل بحال اللي درنا داك الميستيك ديال ليكزومبل باش جبنا السعوديه والوهابيه، دابا غتجيب لي انت الوسخ ديال تركيا اللي هو اوسخ بالنسبه لي من داك الوهابيه بعدا عند باينين باللحيه وداك الشطاطب وبداك الاكياس ديال بحال اللي كيقول مصري ملحد، اكياس الزباله سوداء وداك هذه باينين. هادو محسن ويهضر معاك وكذا، وهذه هو السم، فهمتي. هاد البواجد هادو
بيان سور كاين في الشاط بزاف ديال الناس اللي ما عجبهمش هاد الهضره على الملكيه البرلمانيه. في الشاط انا دابا لقيت الحل، هو كنمشي حتى الغدا حتى كنكون نسالي كنرد على كل واحد في الشاط. لا دوك انا اللي تيضحكوني هو دوك اللي هو تيقول لك انت يعني هو باغي يحيد واحد النظام بحال تقول ظالم، ياك باغي يحيد واحد النظام ظالم، واحد النظام مستبد، ولكن في نفس الوقت هو باغيك تكون معاه ولا غادي يقتلك. يعني ديك اللعب فهمتيني، يعني هو باغي يحيد واحد النظام ظالم باش يجيب هو واحد النظام ظلم منه، يعني هو يتعامل معك اكثر ظلما. يعني يا اما تقول امين بحالي تكون جمهوري مثلا باغي الجمهوريه، ولا هادي. انا تنسول هاد الناس هادو واحد السؤال، يعني كاع هادو اللي اصحاب الجمهوريه واصحاب هادي من هنايا، علاش ما تدوزوش الخطوات عمليه؟ انا ملي كنت مؤمن انا كنت واحد الوقت في حياتي كنت حمق شويه، ولكن كنت مؤمن بواحد القضيه، يعني مؤمن بالقضيه ديال الدين والجهاد وهذه. انا كنت مؤمن بها وكنت مستعد نقتل راسي بسببها، يعني كنت درت خطوات عمليه. انا مؤمن بالقضيه. ما عرفتش علاش هاد الجمهوريين كلهم تيجاهدوا في الفيسبوك يعني راه ممكن نختلفوا، راه ماشي مشكل، يعني عندك لك كل الحق انك تقول مثلا انا بغيت يكون عندنا نظام جمهوري في المغرب، حقك. انت شي واحد غادي يجي يقول لك لا عيب ما خاصكش تقول هاد الهضره، هاد الشيء خايب ولا هادي، انت عندك الحق. هذا هو الاختلاف، لك الحق في هادي. نقدروا نختلفوا. انا تنشوف بان المساله الجمهوريه هذا حلم يعني سوريالي، اللي سورتو في هذا الوقت هذه المضره ديالو اكثر من المنفعه ديالو. هذا رايي، ما غادي نخونك انت، ما غادي نقول لك انت يا ولد الحرام، ما غادي نقول لك، ولكن انت نتسائل يعني واش انت سورتو اللي عايشين برا، انا ما تنهضرش على الناس اللي عايشين في المغرب، سورتو اللي عايشين برا. انت عايش برا تتاكل الفرماج الفرنسي او الكعكه الدنماركيه او السويديه ولا الدونات الامريكيه والكندي، والنهار كامل وانت في المنشورات في الفيسبوك باغي دير الثوره على الملكيه. سير اخا حرق راسك قدام البرلمان ولا دير شي حاجه وشعل الثوره. يعني ما علاش تتقدم الناس انهم يموتوا؟ تتقدم الناس لان هذا هو تبيع العجل كما يسمى، تتبيع الناس العجل باش هما يتكرفصوا ويقعوا لهم مشاكل، وانت مريح تدير جهاد المنشورات. اللي تيامن بواحد القضيه خاص يكون عنده استعداد انه يموت من اجلها. انا خويا نوستيك من غير هذا الشيء هذا بيان سور عندك الحق. انا اعطيني شكون هو هذا الرئيس اللي باغيين يرشحوا. بحال دابا مثلا فاش وقعت الثوره او الانقلاب في ايران ديال الخميني، كان عندهم الخميني كان في فرنسا، جابوه حطوه، فهمتي. انا خصني نعرف شكون هو كبيرهم هاد الجمهوريين، شكون هاد السيد هذا اللي سميتو. انا مغنبني انا مجموعه ديال لي جروب هكذا في فيسبوك بحال اللي قلتي في السوشيال ميديا، لا يغني ولا يسمن من الجوع. حياتهم ما عندهم شغل، هو ان حتى هذا اللايف هذا مثلا علاش كتسمعوا انت وانت ما متفقش معانا، انت ما متفقش مثلا مع هذه، سير تنعس مثلا باغ اكزومبل. ولكن شكون هو كبيركم؟ انا بالنسبه لي هذا الشيء ديال الجمهوريه وهذه المسائل بطبيعه الحال شي حاجه ما عمرها غتكون، الا كانت خصها تكون عن طريق انقلاب عسكري، عن طريق واحد غيجيب دبابه بحال داك الشكل ديال اوفقير، بحال داك الشكل ديال دليمي، يعني واحد ميليتير عنده دي زاجوندا مثلا سميتو عنده كذا، هذاك هو اللي غادي يكون رئيس الجمهوريه. واش غتكون انت غيجيبوك انت من ايطالي ولا انت من فلوريدا ولا انت من كذا غيجيبوك يحطوك رئيس؟ ما هذا بعدا هذه دو ان، يعني خاص تكون القوه. يعني باش غطيح انت واحد النظام اللي عنده آلاف السنين ولا سميتو بيان انستوري ومخزن، راه خصك القوه. والقوه كانت في ذاك الوقت في الزمان ديال الانقلابات في السبعينات والستينات وهذه، وما قضى والو. يعني بون بوغ دي ريزون اللي كاملين كنعرفوها. دابا واحد بالنسبه السؤال للحركه الامازيغيه، الى سمحتي لي غير واحد الحاجه باش ما ننساهاش مهمه. يعني علاش ما كاينينش حركات منوضه تتعربط ومحيحه باش تولي اسبانيا جمهوريه؟ ايوا راه حنا ملي تنقولوا ملكيه برلمانيه شنو تنقصدوا؟
ما كرهناش واخا المغرب يولي بحال اسبانيا، ما كرهناش يولي بحال الانجليز. خايبه خايبه بحال هولندا، بحال كندا. واش هادي شنو اللي فيه اكبر منفعه ممكنه، وسطر على هذيك ممكنه بزاف ديال السطور. اكبر منفعه ممكنه هي الملكيه البرلمانيه. اما باش دير جمهوريه كما قال ستالين، شنو خاصك دير؟ خاصك بعدا كاع اللي تيغوتوا بالرخصهم يدخلوا للمغرب ويجيبوا معاهم المكحلات ويديروا انقلاب عسكري. يديروا انقلاب عسكري. المغرب راه ماشي واحد قريه تتاجر بالقصب في حدا جنوب افريقيا. المغرب راه دوله عندها واحد المكانه مهمه. هنا تنهضروا يعني سياسيا استراتيجيا في العالم. راه ما تقبلش الامريكان ان يوقع فيها مشاكل، اوروبا ما غتبغيش ان يوقعوا فيها مشاكل. راك انت ماشي تتصارع غير مع واحد مع الجيش الملكي، انت راه تتصارع مع تحالفات دوليه ومع داكشي كبير. يعني باش دير هذه القضيه هذه خاص يكون عندك اولا دعم دولي. بلاتي ما الاول خاص يكون عندك دعم دولي. يعني كاينين الناس اللي مؤمنين بالقضيه ديالك واللي قضيه خصك. علاش خصك تحيد مثلا هذا السيد هذا الملك هذا؟ علاش خصك تحيدو من الحكم؟ ودابا شنو هو ونتجاوزوا التفاصيل. والله شوف راه الا بقينا هنا راه ما نساليوش. ونتجاوزوا هاد التفاصيل هذه. سير واخا جيب بعدا غير دعم دولي، ما سوقناش حنا في القضيه ديالك. جيب دعم دولي، يكون عندك دعم دولي باش نهار تهبط بجوج مكحلات وجويجه تلقى شي وحدين اللي غادي يدعموك. تلقى الامريكان واقفه معاك، روسيا واقفه معاك، الصين، شي لعيبات، الاتحاد الاوروبي واقف معاك. يعني انت تتهضر لي على واحد الحل سوريالي اللي واخا كاع الى تحقق في السورياليه ما غاديش يجيب منفعه كبيره للمغاربه. ما غايجيبهاش، لان غادي شويه تبقى تقول هاد الهضره غاينوض شي واحد يقول لك انت تبقى تخلعنا بتوليو بحال سوريا وداك الشيء. يعني اللي هضر دابا بطريقه واقعيه تيولي واش عند الشعب المغربي هو الشعب السويدي. الشعب المغربي راه بحالو بحال الشعب السوري وبحالو بحال الشعب الليبي، لا ميم شوز. سيم مدجل بالاسلام وبالشعوذه وبهادي وداك الشيء اللي عطى الله، فهمتي. يعني ماش غايكون انت درتي جمهوريه، انت جبتي شي واحد، جبتي لنا جو سي باكي، جبتي لنا رتشارد عزوز هو اللي يحكم. يلا سير على الله سيدي. كيفاش غيكون المغرب تحت الحكم ديال ريتشارد عزوز؟ ودابا واحد خونا كاتب لك الى توعى الشعب غادي يوصل. اللي توعى الشعب يعني دابا انت باغي دير توعيه ديال الشعب، التمرد على النظام الملكي. هذا هو الوعي دابا اللي غدير انت. التوعيه هي التمرد على النظام الملكي. يعني غادي نبقاو حنا نربيو يولي كما تيديروا الخوانجيه، غادي نربيو الشعب على الدين باش نوصلوا للخلافه في الاخر. انت غادي تربي الشعب المغربي، غتربيه على الافقيريه باش يدير انقلاب واحد النهار. نسى كاع هادشي اللي قلت انا قبل، نساه بهذا التعليق، نساه. يعني على اليسار الغامل اخويا نصيك، وراه ماشي غير غامل هذا صاحبي. هذا راه تقدر تاكلو توقع لك شي مصيبه كثار من كوفيد. راه ما بقاتش غير دابا هما تيحطوا المغرب. عرفتي المشكله تبان لي انا تيصحابوا المغرب راه شي جزيره ما حتى واحد ما مسوق ليه. في شي جزيره وديك الجزيره اللي حاكم فيها واحد 10 الناس هما اللي حاكمين ديك الجزيره، وخاص غير نصيفطوا حنايا نشجعوا الناس اللي ساكنين في ديك الجزيره وغادي يقتلوا هذوك اللي حاكمين وغادي يحكموا هما مزيان. هادشي هذا كنت يتخيلوا المغرب. تنساو بان راه المغرب راه جزء من معادله سياسيه كبيره. راه واخا الشعب يكون باغي يدير انقلاب راه ماشي سهل انه يوقع. وهذا راه ديجا فكر سوريالي، ولكن انت الا مشينا معك في هذه القضيه فانت في الاخر انا تتبان لي المشكل هو ان واحد تيفكر بشكل واقعي وتيقبل الاختلاف. انا ما عنديش مشكل مع شي واحد باغي يدير جمهوريه ولا ما عمري غادي نقول ليه انت يا كذا ولا انت هادي ولا انت اشغلوا، هذاك حر في الفكر ديالو. ولكن تيبان لي بانه غير واقعي. يعني تفكيرك ماشي واقعي. في عوض ما تبغي الخير ديال الممكن ديال المغاربه اللي غادي يكون افضل لو المغرب ولا ملكيه برلمانيه، تزادت الحقوق، الديمقراطيه، مشينا في هذا المجال هذا مزيان، غادي يكون فيه خير ممكن اكبر بكثير على المغاربه على انك تبقى تابع
واحد الوهم ديال السراب واحد الجمهوريه. هذا وهم، هذا وهم، يعني ما عنده ما كاين حتى شي واقعيه في هذا البرنامج هذا. اذا شنو هي النتيجه؟ هو تبيع العجل كما قلت قبيله. انت جالس تاكل دابا دانون في باري ولا في ولا ماكدونالد في الامريكان ولا ما عرفتش تدير، وفي نفس الوقت تبيع الناس العجل اللي يقدروا يتعرضوا لمشاكل بسبب الهضره ديالك، حيت نتايا ما مآمنش بالقضيه ديالك لدرجه انك تمشي وتضحي من اجلها. اللي تيامن بشي قضيه تيكون مستعد انه يضحي من اجلها. التضحيه ماشي هي دير فيديو في الفيسبوك ولا تكتب منشور ولا تجي تعربط في الشاط، ماشي هذه هي التضحيه من اجل القضيه. الانسان اللي تيكون عنده ايمان قوي بالقضيه ديالو تيكون مستعد انه يموت من اجلها. سير واخا حرق راسك قدام البرلمان ولا دير شي حاجه، وي هنا غادي نقول لك اوكي انت انسان مؤمن بالقضيه ديالك، واخا القضيه تتبان لي تخربيقه، ولكن على الاقل نقول انت مؤمن بالقضيه ديالك. اما المجاهدين ديال الكلافي راه ما خدامش تماما. وبالنسبه للخوت اللي كيسبوا عاوتاني فهادي راه غنرد عليكم، غندخل غدا ولا المهم فاش يكون عندي شويه ديال الوقت وهذه غندخل اليوتيوب وغنرد عليكم. وثانيا راه كاين واحد البرنامج زوين كنديروا مع واحد الصديق ديالنا انا ونصيك سميتو البراق حمزه، راه كنديروا نهار الخميس بحال هاد الساعه هذه بحال هاد البرنامج، غير هو زائد 36. دونك خصك تكون سميتو جاي نتحاوروا تما، نتحاوروا بواحد الراحه التامه، وغيعجبك الحال اخويا الجمهوري وانت والامازيغي والمسائل هذا. هذا هو جهدي عليكم، هذا ما كان. اوكي. تنظن دانا الحديث شويه في هذه القضيه هذه، لكن هذا موضوع غادي يبقى دائما كما تيقولوا الناس اللي تيكونوا هما نورمالمون اللي تيديروا الصداع بزاف هما اللي تيبانوا. الاغلبيه ما تيكون دائما تكون صامته، ولكن من تيجي شي واحد تيبدا يغوات وهذه هو اللي تيبان، هو اللي تيصحابنا بانه راه كاين ناس بزاف. اوكي. شكرا خويا ستالين، شكرا للناس كاملين اللي تابعونا، وتنتمنى الاخبار ديال السيمانه الجايه تكون احسن من الاخبار ديال اليوم. اللقاء حرا غادي مزيان، ديروه واخا تنوض فيكم. نحاولوا نبقاو نجيب لكم شويه اخبار كوميكيه وهذه، لان غير صراحه غير الاخبار راه غير المنيله ب 60 وراه ديال اصلا الاعلام تيجيب غير دوك الاخبار ديال المصايب، حيت عارف الناس غيكليكيو عليها. ديروا شويه ديال الاصلاحات عاوتاني. وبوكو حرام كانت مستملحه، وخا حرام، ولكن المهم الاخوان تهلاو في راسكم، ونتلاقاو الثلاث الجاي في حلقه جديده من سلسله سدره المنتهى. تهلاو، تحياتي، باي.